بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اسمع هذه الآية: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. سمعت؟ حبة 10 حسنات إلى 700 ضعف، بل والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. البذل والعطاء ما أجمله في هذه الأيام. إذن أري المولى عز وجل من نفسك في هذا الباب العظيم، باب الصدقة والبذل، خيرا. أنفق يا ابن آدم ينفق عليك. كن من الذين يستظلون في ظل عرش الرحمن يوم لا ظل إلا ظله. من؟ المتصدق في ظل صدقته يوم القيامة. أسأل المولى عز وجل يجعلني وإياكم من الباذلين، من المنفقين، من المتاجرين مع رب العالمين، واستودعكم الله.